عمر عمر. لك انا عمر يا ستي ويا بتعرفوني؟ لك مين انت ليش؟ بس دقيقة، ايش صار معك؟ ايش صار معك ماما؟ انا ماما. لك انت ماما ولا بابا؟ لك ما بعرف مين انتو. لك انا اختك. ابوك ده قال لي انه انت كنت بالشارع عم ترقص هيك، ما بعرف فيك شيء غريب وما عم تعرف مين انت. لك انت عمر. لك هلا انا بالشارع، انا كنت بالبيت رايح على البيت. تعا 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 يا عمر. لك ليش؟ خلص مالك عمر، ادخل انت، ادخل ادخل، خلص ادخل ادخل، مالك عمر. لك ما انت مالك اختي، لا تمشيني. ماما اسمع عمر. ما بعرف انت هون بالبيت، بالبيت عمر، بالبيت. لك انا بالبيت، لك انا بالشارع. حكينا على راسي. في شيء غريب، ايش صاير معه؟ كانه فاقد مين الذاكرة. انتو؟ انا ماما وهي اسلام اختك. لا انا اختي اسمها زكريا حتبوش. انت مالك بتسكني؟ انا اختك، انا اختك. بعد عني، انا اسم اختي سارة. لا انا اسمي اسلام. ياي اسلام، لا اكيد هذا فاقد الذاكرة. رابنزل، كهنة رابنزل. ايش اسم اختك؟ انا مين؟ ما بعرف. يا فكرتيني فكرتيني من شجرة عيلتكم. اسلام اكيد فاقد الذاكرة هذا. طيب عمر عمر الك عندي فكرة، نحن هلا سميناك عمر. عمر انا بعدين ما اسمي عمر. مش نحن ننصح لك عمر لانه ابننا اسمه عمر. لا. ايش ننصح لك؟ صحي لي احمد. مشي. تمام. احمد، أحمد. نحن عنا لك شغلين نحاول نذكرك. تذكر لما رحنا على البحر؟ لا انتوا رحتوا مع ابنكم عمر، انا ايش دخلني؟ ما بعرف. يا اسلام ايش تتذكري انت؟ ذكري بشي شغله مميزه. هي الصورة الصبح كان عم يرسمها. حلو، ورجيني الرسمه. عمر كان عم يرسم هي الرسمه الصبح بس وكثير حلوه. بعد اسمي. جيبي له اياها يشوفها، جيبيها بسرعه. ايه صحيح اسمي احمد. يلا احمد والله هي انت عمر شفت هي الرسمة. انا اسمي انا ما اسمي احمد ولا عمر، انا اسمي بلال. تمام بلال. طلع هي الرسمة حلوة. ها okay شكلي عم بتذكر شوي. ها هذا عبد المنعم اللي بالحارة. okay يلا لا تعال، ما في مين عبد المنعم، مين عبد المنعم؟ اقعد اقعد، خلص اسلام شيليها شيليها، ما اتذكر. خلص شيليها، ما اتذكر. لا لا وليه في صدمة؟ بس ليش ضحك؟ كأنه بحب هذا الولد عبد المنعم كتير. يا لا بدنا فكرة تانية. شو؟ سليم فكرة. شو؟ أنا منزلة صور عمر هو وصغير هون. وين هون؟ يا بال iPad منيح كتير. ورجيها هون. يلا يلا ركض. الو علي تعال. يا هذا مين علي؟ عزيز okay؟ مين عم عليك؟ وهذا ما هو تليفون وليه؟ هذا انت وصغير كنت سنة طلع حيوان. عمر ليه عم تبكي؟ ليه عم تبكي احمد؟ ليه عم تبكي؟ انا ما اسمي احمد، انا اسمي بلال. مشي بلال، ليه عم تبكي؟ انا بحس اني انا بس هذا الولد زغدوت البطبوط. ها اسلام يعني صار يحس بشي منيح. هذا انت وصغير، انت كنت معنا، هي اسلام الصغيرة اللي جنبك، وانا ماما جنبك وبابا. انت كنت كبير ونحن رحنا على البحر، طلع هون ما في بحر. وهذا انت. انا بعرف البحر لونه احمر. لا ازرق ماما، ازرق. اصفر. حاسس في شيء غريب بس عادي. انا ما اسمي عمر، انا ما اسمي عمر. ماشي خلص خلص انت بلال ماشي. طيب عمر طلع هدول المفاتيح، هدول المفاتيح، عفوا بلال احمد ما بعرف ايش بدك، طلع هدول المفاتيح بذكروك بشي؟ بذكروك بشي؟ هدول هدية كانوا لإلك. هدية؟ ايه بذكروك بشي؟ طلع كأنه تذكر شي عمر. يا طلع هذا بتذكر البطيخ لما كنت طالع من البزر. تعال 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 تعال، وليه هرب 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 وليه؟ تعال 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 يا عمر بده يروح وليه؟ تعال ادخل ادخل، اسحبيه اسحبيه اسلام، اسحبيه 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 وليه اسحبيه. عمر كل هالشغلات ما تذكرتها، في شي كتير مهم وهلا رح تتذكر، انا واثقة. طلع في نحن عنا قناة على اليوتيوب، عفوا مشي بلال، عنا قناة على اليوتيوب اسمها عموري واسلامو. اخر مرة كنا ايش عم نصور يا اسلام؟ فيديو المشروب السحري، صورناك وانت عصبت، مالك متذكر؟ صحيح. انتو وين كان، وين ابنكم عمر؟ بلكي بيرافق رفيقي غيث ومحمد. ياي طلع في كمان فيديو تاني كتير حلو رح أذكرك فيه كمان، الرقم المجهول يلي دق عليكم بالليل أنت وإسلام وفتحتوا الباب، متذكره أو لا؟ لا. ها صحيح، أنا بتذكر شيء غريب بس ما عم بتذكر انتو مين. إسلام شغلي له يا، شغلي له يا لنشوف. فكر شو هذا الشيء لازم يواسي حاله. مشي يلا ورجي ورجي لنشوف. طلع هو عم ينصدم، عم تجي الصدمة من عم نحكي وعم يضحك، يعني بلش إن شاء الله يا رب يتذكر. هلا هلا رح تشوف. ايش هذا؟ كاينة هيئتي. ايه هلا شوف، شفت قالت بدها تفيق مين عمر؟ لا أنا اسمي بلال. كأنه بتذكر. ثواني، هذا بيتكم وانت هون عايش معنا؟ لا أنا بس ماني مصدق، فرجوني غير فيديو، ماني مصدق. لك حاجة تشغل الفيديوهات، لك أيوة أنا لك حاجة صرت أميرة وصرت أتحكم فيها. لك حاجة تشغلوا فيديوهات، أنا تعبت من أشوف، بس الشيء اللي مجنني إنه أنا موجود بالصور وبالفيديوهات. يا الله أنا الكل عندي فكرة، أنا رايح ألعب مع كرم وعبد الرحمن. عود عود حاجة قلنا رايح، حاج حاج تعا تعا، اسحبيه اسحبيه بسرعة بسرعة بسرعة. هاي رايح. يا يا في شيء غريب. منيح، حاج تبكي، حاج حاج. بدي أطلع. يا هي الطابق إلك، تذكرها تذكرها، جيبيها جيبيها بسرعة بسرعة، عطيها هاي عطيها هاي، هي الطابة كانت إلك وبنفس اليوم اللي اشتريتها طقت، متذكر؟ طيب يلا أنا بتذكر شيء، في صوت عم يحكي إنه أنا عمل. لا لا لا.